انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوى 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 وين اللي ما فر والسيد بن صحاح حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة تفايا. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. طب السيد البغداد ونقلبه حياطين القصور اهتزت ورجفه، الهواتف والحواسب قبت اشتعلت، هواتف والحواسب قبت اشتعلت. واحد يشكي الهم للثاني، واحد يشكي الهم للثاني، واحد يشكي الهم للثاني. انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوى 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 وين اللي ما فر والسيد بن صحاح حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة تفايا. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. سياسيين واحد يشتكي الواحد، انخبصة والشوارع ما تضم شارع، مشوا بالرون يتأخرون بالسايد، مشوا بالرون يتأخرون بالسايد. سيارة طق بسيارة، سيارة طق بسيارة. انذارها يا ولا والسيد ببغداد، انذارها يا ولا والسيد ببغداد. هاوى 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 وين اللي ما فر والسيد بن صحاح حضر، خضرة مرتبطة بخطر معلومة اللي بسرعة تفايا. صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة، صفرة وجوه الخضرة الليلة. أنا أبو هاشم، أنا بديتك وأنا خافوا من جيت، خافوا وشردوا. التوزيع الشبكي سمير الدبي. هندسة الصوت حسين الزرجاوية وأحمد أبو زهراء السعدية. أداء المنشد السيد حيدر الموسوي والمنشد كرار المياحي. كلمات الشاعر مهند السيد هاشم. ألحان كرار المياحي. إنتاج أحمد الفتلاوي. تم التسجيل في استوديو لايت ستار للتسجيل الصوتي، بغداد الحسينية. موبايل 0771 279 5301 و 07700 897240. اهتزت ورجفه الهواتف والحواسب قبت اشتعلت، هواتف.